خير عليكم. راني معكم اليوم باش نديرو اون بيتزا كوفرت ولا كوكا كيما حبيتو. دونك واش عندي هنايا؟ عندي لا بات فايتي اكسبريس، كنا ديجا وجدناها كيف راني نحط لكم لو لين تاع لا فيديو ان كومونتير. دونك هاي ليك عندي لا بات فايتي ديالي 500 غرام دو فارين خدمت نقسمها اون دو. واش عندي اون صوص طوماط كنت وجدتها، عندي طون على طوماط، عندي زيتون مقطع، فروماج، وعندي بطاطا قليتها قطعتها اون بيتي دي باش جو فارسي افيك لا بات لا بيتزا ديالي. دونك واش نحكم نص تاع العجينه ديالي نحلو اون بروميير. ندير شويه لا فارين. لا بات فايتي كنت خدمتها العشيه هذه، حطيتها شويه في الكونجيلاتور وخليتها تريح. ودوك لو طون وجدت لا صوص طوماط ديالي وجدت كاع لي زانغريديون، راني جبتها باش نخدم بها. فوالا هاي ليك لا بات فايتي كيما قلت لكم. ندير لا فارين باش نحلها فاسيلمون وما تلصقليش، ونحل توجور لا بات ديالي en rectangle ولا en carré على حساب en rectangle ولا en carré ولا en cercle على حساب لو مول ديالي. انا حنخدم هنايا بسنيوه ريكتانغولير. دونك نواسي لا بات ديالي en rectangle. فوالا نحلها في لو ميم سونس، نسيه نحل كل يوم العجينه ديالي في لو ميم سونس. انا راهي بارده شويه دونك جاتني شويه واعره باش نحلها، خاص تكونجلات لي شويه مي طوميو هكذاك خير باش تشد لي روحها خير. فوالا جي اوتيليزي لا بات فايتي ماجيك هذيك فاسيل سون لي تور. ديروها رابيدمون توجد اون 20 مينوت كرونو ماكسيموم. عندكم لا بات فايتي ديالكم تكون واجده. فوالا حليت لا بات ديالي. فوالا نرفدها ونجيب السنيوه ديالي نديرها لداخل السنيوه ديالي. فوالا نحلها. ونديرها على قد السنيوه ديالي. نحي السوربلو هاد الزياده كامل نحيها. فوالا ناجوستي لا بات ديالي على حساب سنيوه. نحي هادوما كيما راكم تشوفوا الزياده. نجيب مسخر. فوالا نقطع الزياده لو سوربلو هدايا ما نعجنوش، نغارديه ندير به دي ميني بيتزا ولا دي سالي ولا واش سا ديبون واش قعد لي. فوالا نقطع كاع الزياده هاديه نحيها. راني حليتها على حساب لي شوت هادوما كنت هدرت لكم عليهم. ولو تعجنوهم تحكموا لي شوت ديالكم هكذا، تحطوهم دون ان سونس، تطووهم هكذايا. فوالا وتعاودوا تحلوهم بالحلال وديروا بهم واش تحبوا بلا ما تعجنوهم. يسيفي برك تطووهم تقطعوهم افيك ان بورت بياس مدورين ولا كاري، ديروا بهم دي بيتزا ولا جو في فير سا انا بهاد لي ريست. دونك هاي لا بات ديالي نتقبها بلا فورشيت ونجي نعمرها. فوالا نحكم لا صوص طوماط ديالي اون بروميير. فوالا ندير لا صوص طوماط ديالي سنيوه اون كوش دو صوص طوماط. فوالا كوم لا بيتزا سي باغي. ندير سيو ما نديرهاش حتى الطرف كامل باش ما تسيليش في الطياب. فوالا ندير لا صوص طوماط ديالي
ها هي نزيد الطون ديالي. انا عندي هنا طون طوماط خيرته، دونك كل واحد واش يحب يدير. جو vais utiliser ma main باش نيباربيي بيان. فوالا نيباربيي الطون ديالي. فوالا نيباربيي الطون ديالي كاع في لا سورفاس. فوالا انا درت الطوماط، تحبوا ديروا طون الويل ديروا الويل، تحبوا ديروا دو بولي، تحبوا ديروا فيوند هاشي، تحبوا كل واحد واش يحب يدير. فوالا هاني نكمل نزيد دي زوليف. فوالا وكيما قلت لكم عندي دي فريت درتهم اون دي. نزيد نحط اون كونتيتي دو فريت، قطعوهم فريمون صغار، تخليهمش يتحمروا بزاف، يطيبوا برك باسكو كي يتحمروا ابخي بزاف يجوا يابسين، دونك دو بريفيرونس يكونوا طريين. فوالا نزيد شويه فريت قطعوهم كيما قلت لكم رقاق صغار، دي بوتي دي. ندير اون كونتيتي تاع لي فريت من الفوق، ونكمل بيان سور افيك du fromage râpé. Voilà, on éparpille un peu partout. Voilà, باش كاع les morceaux يجي فيهم. Voilà, ونكمل بالفرomage râpé. Une couche de fromage râpé من فوق. بيان سور نغلق لا بيتزا ديالي، نغلقها بلوطخ مواتيي تاع تاع لا بات اللي قعدت لي. فوالا تاع سي نورمالمون. فوالا نحل لا دوزيام بارتي ونحطها من الفوق ونعاود. فوالا هاي ليك البيتزا كوفرت. راني كنت زدت لها لا دوزيام بارتي العجينه الثانيه، حليتها بلاصيتها، عبصتها هنا بيان كوم الفو باش تلصق لي لاباط، قطعتها دهنتها بجون دوف ولا نوف اونتي كيف تقطعيها انا درت لها زيتون. نتوما كل واحد كيفاش يحب يزينها. وندخلها طيب في لو فور، ان فور شو ا 200 دوغري، وكل وحده والفور ديالها شحال يحكم بور لا كويسون. هاي لا بيتزا ديالي كوفرت ولا لي كوكا ديالي بعد ما خرجتها من لو فور. شوفوا لو فايتاج، شوفوا شحال راهي مرقه افيك هاد لا روسيت دو لا بات فايتي ماجيك. لي كروستيونت راكم تسمعوا فيها كيفاش تترتق. سانسيرمون راهي تشهي. فوالا نسيي نقطعها ونحطها. فوالا راهي سخونه. نبدا نحي في الوحده دونك تتنحى فاسيلمون. وشنو جاتني برك شويه سخونه حيت هدا نخرجتها من الفوق. فوالا هاي ليك كيما راكم تشوفوا فيها فريمون راهي فايتي. نزيد نكمل كيما راكم تشوفوا. هاي ليك هاد لا بارتي تانيت. فوالا نكمل نقطعها في لي كوتي هكذا ونرفدها. هاي ليك فريمون راهي بيان فايتي. لا فارس الفرomage داب لداخل. فوالا نكمل نقطعهم كامل ونوريهم لكم. فوالا هاي ليك البيتزا كوفرت ديالي راهي واجده كيما راكم تشوفوا فيها. لي فريمون بيان فايتي، الي تري كروستيونت، سمعوا في الحس ديالها. وهام ليك لي شوت كيما قلت لكم درت بهم دي بيتزا، دي ميني بيتزا. شوفوا تاني et dire que c'est des chutes هادوما، c'est pas un morceau de pâte جبدته جديد.
دونك هاوليك لو ريزولتا تاع هاد لاباط فايتي. جيسبر عجبتكم لا روسيت، ان شاء الله تسيوها. يا دوت روسيت ان شاء الله.